بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم الاخوان، ها نحن ذا عند البطل ايوب. جينا نديرو les contrôles كي كاع الاخوان نعرفوا بالسلاله، وتنطلبوا من السي ايوب يوري ال cache-nez للسي سفيان، ال cache-nez ديال العيون ولعوا في وريه الرقم الباكو. الجلدة هي 37 16، ها هي 37 16 السي سفيان. الباك 06 100، ها هي سيدي سفيان. 37 16، الباك 06 171، عاود 06 171 23. يعني عنده ال contrôle صحيح، مبروك عليه بالصحة والراحة. الله يحفظك ويرعاك، الله يعطيك الصحة مبارك عليك، الله يسخر لك. الله يبارك فيك خويا، الله يحفظك الامور. شكرا بزاف. ومن هذا المنبر كنشكروك وعرفنا لك الممكن على علاش تنحادر هذه الحمامة. السلالة هذه فيها باها بات والام كانوا هولندية، عطاو ولد واحد تبارك الله، طالية واحد ولد عمتي لعب طنطا تبارك الله. فين لعبه هو هنا نيت ولا فين ديالها؟ مرحبا. والام نتوى ديال الطرفايه طاحت عندي بال cache-nez تبارك الله، بقات عندي هنايا في البرنامج يعني رصات باش دابا اليومين هذا كنت قطعت لها رجلها وبقات ما بقاتش بدات تمشي، عطاتني تبارك الله هذا الوليد هذا. والله يسخر، الله يسخر. شكرا لكم بزاف. ولا ذكر هذا ذكر لاعب العيون تسعود بلا ديك طاح ليه ديالنا تبارك الله، تسعود يعني اذا كان 10 في النهار ان شاء الله تبارك الله. والحمد لله ان شاء الله تعالى، ان شاء الله والله تيسير هادشي اللي كاين. والاخرين تا هما من هذا المنبر التوفيق للجميع ان شاء الله. كنشكروا جميع الاصدقاء السي سفيان والسي العكوري والسي مبروك منير اخونا والاخوان جميعا ديال البوعثمان على حسن استقبال الضيافة، والاخوان اللي سهروا على طلقات تنجحات، وتحية لكم الاخوان.